السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم. نقول لكم مرحبا بكم معايا في قناتي ديليس فاتيموكي. الفيديو تاعنا نهار اليوم رايح نبارطاجي معكم الشيء اللي جابوه جديد مؤخرا في مغازا اكسيون اللي موجود في مدينه كلارمون-فيرون. البنات اللي عايشين هنا رايحين تشوفوا جديد اللي جابوه هذه الخطره في هذا المغازا. رايحين نبداو بهاد الكوبل اون فورم دو فوي. كانوا ديجا من قبل جايبين برسك هاد الموديل مي جايين بلا، ما جايينش كيما هادو مغورين. هذا الموديل واحد اخر جديد تاني حطوه، وصراحه ماشي كبار بزاف وتقدروا تستعملوهم في لا ديكوراسيون ولا ميم تحطوا فيهم كاش كونكاسي ولا. لو بري تاعهم سي 2,99€. هنا كاين غير في الدوري، ما كانش في الارجون ولا اوتر كولور. هاد لو بلاطون غون جايين سور بيي. لو بري تاعهم سي 2,99€. كاين غير اون نوار اون بلون، وكاينين اللي فيهم لو تور تاعهم اون دوري. وكاينين هادو تاني لي كوبل اون بوا، صراحه شابين بزاف. نقدروا نحطوا فيهم الشيء اللي بغيناه. يديروا 3,95€، شويه حامين مي راكم عارفين لو بوا شويه غالي. هنا جو بونس هاد لو بري ماشي تاعهم. هاد لو بلاطو سي ان دوسو دو بلاطو تاع اون فورم دو بواسون. نورمالمون يدير 4,99€ باسكو لو بري تاعه ماشي هذاك الاول. جايبين تاني هاد الجديد تاع اكسيون، هاد لو بتي بلاطو اون كاري بلوتو جايين اون ميروار. ابري كاين اللي كبير وكاين اللي بوتي. صغير يدير 1,99€، والكبير يدير 2,99€. وكاينين تاني نورمالمون اون دوري، من بعد راح تشوفوهم معايا. توجور عاودوا ولوا هاد لي بلاطو سور دو بوانيي. فريمون شابين بزاف، بصح شويه خفاف من الداخل، ils sont pas trop solides. لو بلاطو يدير فوالا. غير بغيت نوريكم ان بوبري واش كاين في هذاك لو ريون تاع لا ديكوراسيون. كاين هادو تاني اللي دخلوا جدد كما قلت لكم، لا سيزون تاع لي في اللي راها لا مود تري على مود دروك. هادو تاني سي دي ديكوراسيون سور ان بيي، جايين بالحديد. كاين في النوار وكاين في الدوري. فوالا غير هاد لي دو كولور اللي كاينين، اي جو بونس يسون ا 4,99€. فوالا. وكاينين هادو نورمالمون راهم ديجا دخلوا وحدين قبل من هادو، مي جوست لا ديكوراسيون تاع لي بلاطو اوتور دو بلاطو اللي زايدين لهم هادو لي بيرل. الاخرين الوالا ما كانوش فيهم لي بيرل، هادو زايدينهم لي بيرل. حاجه جديده دخلت جديده. يديروا توجور لو ميم بري 17,99€. وكاين هادو تاني لي كاد ميروار، ولو بري تاع لو ميروار سي 9,99€. وهاد لي بوا دو رانجمون جايين فيهم دي تيروار. هنا غير 4 تيروار، كل واحد لو بري تاعه. هنا سي دي بواط لتر، نقدروا نقولوا تاني دي بوا دو رانجمون. هادو هما لي بواط لتر. وكاين تاني ديكوراسيون مورال اللي جايين اون ميتال، وكل وحده لا كولور تاعها. كاين اللي جايين في هاد لا كولور، كاين اللي تجي في الدوري بلوس، كاين اللي تجي في الغري، وكاين اللي تجي تاني في النوار. وكل وحده ولو بري تاعها كيما هادي سي 3,95€. فوالا. وكاين هاد لو سابليي اللي هبني اللي لقيته بارتو بلو شير كو هاد لو بري. هنا نورمالمون سي 4,44€ كيما راكم تشوفوا. كاين دو كولور، كاين فلا كولور نوار لو سابل نوار، هي هما يجوا كاع هكا كونفير، ولو سيبور تاعه اللي تحطوا فوقه يجي اون نوار. وهنا هم قالبينهم باسكو الناس تحل وتخربش كلشي ويرونج جامي ريان. وهنا لو دوري تاني، كاين لو سابل دوري وتحطوه فوق لو سيبور دوري. شابين يهبلوا سورتو بور لا ديكوراسيون، سي تري على مود.
ولا حبيباتي. وكاين تاني الحق صراحه كل خطره واش يجيبوا، كاين هاد الصوالح اللي كانوا تاني دخلوا من قبل، كاين هادو تاني سي دي ديكوراسيون كل حاجه وكيفاش. انا هنا صراحه ما قديتش نفيلم لكم كل شيء ونهضر على كل شيء، راني غنوريكم ان بو بري الجديد اللي دخل في هاد لا سيمين. فوالا وكاين هادو اللي ديجا كانوا جاو من قبل وعاودوا ولو سي دي بواط ابا نخزنوا فيهم الخبز فوالا ولا اللي قاعد. ودخلت هاد لي بو الصغار راكم تشوفوا فيهم، راكم شفتوا لو دوري ولا تري على مود دروك. تقدروا سي فو ميلونجي ان بو دوري افيك لو غري تاني سا باس، مي جوست الواحد يعرف كيفاش يحطهم. هنا لي بو هادو تاني اللي دخلوا جدد شابين يهبلوا بزاف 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 بزاف، لا فورم ولا لا بلانت يديروا 1.99 الاخرين جو بونس سي ان بو بلو شير كو سا. وكاين بليزيور شوا في لي بو تاع لي فلور، وكاين هادو اللي كانوا حطوهم واحد الوقت اون غري وعاودوا ارجونتي بلوتو، وهنا عاودوا جابوهم لي ميم اون دوري. فوالا راكم تشوفوا كاين بزاف لو شوا. لو دوري يدير 2.62 وكل بو كل فلور كل حاجه بلو بري تاعها. الوغ كاين جديد راكم شفتوا معايا بزاف، وكاين الغالي وكاين الرخيص. الوغ نيزيتي با لي في روحوا ضربوا دوره في هاد لا سيمين، راهم جابوا جديد بزاف. راكم شفتوا هنا لي كادر بزاف لو شوا تاني صراحه لو بري معقول. راكم شفتوا تروحوا في كاش ماغازان واحد اخر ولا نلقى لو ميم برودوي مي لي بري راهم يتبدلوا بزاف. فريمون يا ان غراند ديفيرونس ما بين هنا في ماغازان اكسيون و لي زوتر ماغازان، اي دي فوا سي لي ميم برودوي سي لي ميم. جي كومباري انايا ولقيت الشيء اللي كاين هنا كاين في لي زوتر ماغازان. ولا حبيباتي وكاين هادو تاني لي سيت دو تابل اللي دخلوا مؤخرا، راكم شفتوا راهم جابوهم واحد الوقت وقطعوهم وعاودوا ردوهم. سورتو اللي بغات هاد لا ديكو بغات هاد لي جور دو سيت دو تابل تروح في هاد لا بيريود، باسكو لي برودوي تاع نويل راهم يحطوهم قبل ما يدخل نويل دروك. الوغ اللي بغات دير لافير تروح في هاد لا بيريود تلقى الشوا بزاف بزاف. جابوا هادو راكم شفتوا جايين شويه بايتي، ماشي بايتي مي هو جايين بالسلك تاني مخدومين، كاين لي سامبل وكاين لي شويه بايتي. كانوا من قبل حطوهم تاني بالعقيق وعاودوا رفدوهم، ما كانش ما حطوهمش بزاف في جوست بتيت بيريود وعاودوا رجعوا هادو اللي كانوا ديجا مسبق حطوهم. هادو يهبلوا شابين بزاف، كاين بليزيور كولور مي اللي بغات تدي اون بليزيور نورمالمون خاصها تروح بكري، ولا لقات غير تدي باسكو لا ديتي غير بالعقل بشويه راكي متعوديش تلقيه، باسكو اكسيون لي برودوي تاعهم ما يقعدوش في الغير. فوالا وكاين هاد لا بلانشا اللي بزاف سقسوني على لا بلانشا تاعي، انا ما شدهاش من الاكسيون باسكو الاولى تاعي شدتها من الاكسيون وما نجحتليش وعاودت رجعتها يمون رومبورسي الحق، وباسكو ما كانتش كاينه واحده اخرى سينون نبدلها، وعاود شريتها من جيفي. صدقت لي الحق لي سوبر بيان، نخدم بها بزاف ولا سورتو لو بان ولا المسمن ولا البغرير ولا ليسونسيال هي تغدي الغرض. هنا في اكسيون لقيتها ب 21 افون كانوا دايرينها 25 قريب 25 اورو، وانا شريتها تاني من جي فيها 25 اورو. الوغ اللي بغات لا بلانشا راها كاينه تاني في اكسيون وتروح وتشوف الا كان تسيها ولا كان ما نجحت لهاش تعاود ترجعها لهم وراهم يبدلوهم لها. هنا راكم شفتوا في الغيون راه كاين بزاف صوالح الكتروميناجي. صراحه انا ما سيتش لي برودوي تاعهم ابار لا بلانشا اللي ما صدقتليش كما قلت لكم ما صدقتليش، مي عاود رجعتها لهم يمون رومبورسي. وهنا راكم شفتوا هاد لي بلاطو اللي كانوا جابوهم واحد الوقت وعاودوا قطعوهم والناس هبلت عليهم وما لقاوهمش، ودركا راهم اون باغاي في لو غيون، راهم جايبينهم سيمانه مور سيمانه. الوغ اللي ما شريتش ما تقولش باللي ما لقيتهمش، هاد المره راهم اغوغو في المغازان تاع كليرمون. وكاين هادو تاني لي باني اللي راهم تري على مود، راهم كل واحد كاين الكبير وكاين الصغير. الكبير يدير 4.95 والصغير يدير 3.95. كاين في الدوري وكاين في النوار تاني لي كولور. وهنا تاني كاين بليزيور شوا دي زيتاجير تاني بور رانجمون. هنا هاد لي بلاطو اللي راهم ديجا سبقوا ودخلوهم عاودوا تاني رجعوهم، كاين هكا كاين غون وكاين اوفال يديروا قريب 10 اورو 9.99 جو بونس. فوالا وكاين تاني بزاف ليسونسيال غير تحافظوا عليهم باسكو راهم شويه فراجيل ما يبغوش الثقل بزاف. وهادو تاني لي ميروار مورال
انا استعملتهم بلاطو فوالا تقدروا تستعملوهم ثاني بلاطو يجوا يهبلوا. وهادو ثاني دي شانديليي جايين زوج مع بعض فوالا. وكاين هاد لا ديكوراسيون مورال تاني اللي غير لا فلور اللي تبدل في لي كولور فريمون يسون 4,99 يهبلوا سي تري على لا مود ويجوا شابين بزاف لا ديكوراسيون. وكاين هادو تاني سي لا ديكوراسيون فوالا سور بيي. هنا كاين في الدوري وكاين في الارجون كاين ميم تاني لو بري تاعهم 4,99 لي بانيي تاني راهم دروك غير النوار والبلون والدوري اللي راهم تري على مود. لو بري تاعهم 11,99 هادو تاني لي بواط ارونجمون 7,80. وهاد لو شانديليي اللي راكم تشوفوا فيه فريمون سبيسيال جاي محطوط فوق une branche de bois voilà vraiment c'est très joli c'est très à la mode aussi. هنا هاد الميغوار تاني اللي راهم جاو موديل بزاف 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 95. وهنا هاد لي باني راهم يهبلوا هاد الوقت فريمون. كاين هاد الموديل وكاين ثاني موديل واحد اخر وكل واحد ولو بري تاعه ثاني باسكو كاين الكبير وكاين المويان. كاين هادو ثاني اللي جايين اون 3 سيري ينباعوا ب 3 ما ينباعوش ثاني كل واحد لروحه. وكاين هادو ثاني باغاي ينباعوا ثاني ب 3 سيري. هادو يهبلوا فريمون لا كاليتي لو موديل لا كولور تهبل. Le prix تاعها je sais pas la radibène voilà 17,69 €. وكاين هاد لي بتي بلانش اون بوا كل وحده بلا فورم تاعها الوغ ما يتشابهوش كاع كل وحده ولا فورم تاعها 4,99 €. وهاد لي زورلوج جايين اون دوري اون نوار فوالا كيما قلت لكم ها هما وينا لي بلاطو. هنا لا كولور اون دوري كيما قلت لكم لو بري 2,99 € ولوتر 1,99 €. فوالا لي في دركا راكم تشوفوا معايا تاني هاد لا نوفوتي اللي دخل جديد تاني سي دي بتي بو اون فلور. هنا كاع ارتيفيسيال ماشي دي فري. هنا سي 1,59 €. لو بري تاع هاد لو دوري كانوا جابوهم واحد الوقت اون بلان فوالا عاودوا رجعوا وداروهم اون دوري سي تري جولي لا كولور. وكاين بليزيور موديل تاني تاع لي بو. فوالا حبيباتي الفيديو تاعنا نهار اليوم راني كملتها معكم وان شاء الله راكم استفدتوا منه. وما تنساوش غاستي كونيكتي باش هكا يوصلكم كل جديد. لي في اللي دخلوا معنا جدد ما تنساوش يفوز توجور سابوني ا ما شين غاستي كونيكتي et n'hésitez pas à me laisser un commentaire et un petit like bien sûr. ونقول لكم à très bientôt.